ايه ده؟ ده خيط بيكر ده ولا دي فلوس ورق ولا قصدي فلوس ورق؟ ايه دي؟ فلوس اللي هي بتاعت بنك الحظ دي ولا ايه بالظبط يا جماعه؟ عشان انا بس عقلي هيشت كده يا جماعه. هو ما شاء الله كل ما شاء الله ايه ده؟ هما بيوزعوا على المعازيم ايه يعني؟ بيوزعوا على بيوزعوا على المعازيم فلوس بدل اللي جاتوه الحاجات دي، صح؟ ايه ده؟ الخيط بيكر. عارفين الخيط اللي بيكر اللي هو بتاع عارفين الخيط اللي بيكر اللي هو لما الخيط بيكر من البتاع ده في التيشيرت ولا حاجه، اهو ده كده الخيط بيكر، بس اخره ايه ده؟ بيكر منين ده بالظبط؟ اخره ايه ده؟ يا نهار! طب انت هتعرفي تروحي بيها؟ ممكن واحد ينتش حته كده، انا انتش حته ممكن يعني، انتش ورقه ممكن، والله ممكن واحد ينتش ورقه كده ومحدش حاسس يعني. وبعدين بقى في الفيديوهات دي يا جماعه، اقطعوا النت يا جماعه عن مصر بقى، اقطعوا النت عن مصر يا جماعه بقى، عشان الواحد بجد زهق بجد. ما هو هي دي، ده اللي بيخلي الطماطم تغلى يا جماعه. ده اللي هيخلي الطماطم تغلى تاني والبنين تاني هيغلى يا جماعه بجد. بس لو كل واحد اخد طرف من الحته دي، كله هيروح مبسوط وزي الفل والله العظيم. ايه ده يا جماعه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ طب انت زعلان ولا انت متحسر على الفلوس اللي بتطلع دي ولا ايه بالظبط؟ انا مش عارفه. وانت طبعا فرحانه طبعا. ايوه راسي يا اختي راسي، راسي يا اختي راسي. ايوه كله ايوه، قول لي امسك من الناحيه التانية، امسك من الناحيه التانية. ايوه فيديو الصراحه يعني يخليكي تفكري مش عارفه والله اقول لك. انتوا ايه رايكم يا جماعه في القر ده؟ الناس طبعا انتقدوهم جدا وقالوا ايه ده؟ ازاي؟ ايه الفلوس دي كلها بجد يعني؟ في ناس قالوا ناس محتزين النعمه، وناس قالوا انتوا هم حرين يعملوا بفلوسهم اللي هم عايزين. وبصراحه يعني الواحد بجد مش عارف يقول ايه بصراحه. يعني الواحد يعني حاجه زي كده اساسا ما تتعملش يعني كده يعني، عشان في ناس حرام مش لاقيه تاكل، في ناس مش عارفه ايه. لكن ده فرحهم، والفرح فرحهم، ويعملوا فيه اللي هم عايزينه. بس يعني ايه، والله هيتحاسدوا والله يعني. يعني بعيدا عن البنان اللي هيغلى بعد الفيديو ده، بس بجد يعني هتتحاسدوا والله يا جماعه بجد. العروسه دي نفسها هتتحاسد، انت نفسك هتتحاسد، انت نفسك مش مبسوط وانت بتعمل كده اساسا يعني. فانتوا رايكم ايه يا جماعه بجد يعني في الحوار ده؟ ايه ده؟ ده خيط بيكر ده ولا دي فلوس ورق ولا قصدي فلوس ورق؟ ايه دي؟ فلوس اللي هي بتاعت بنك الحظ دي ولا ايه بالظبط يا جماعه؟ عشان انا بس عقلي هيشت كده يا جماعه. هو ما شاء الله ما شاء الله ايه ده؟ هما بيوزعوا على المعازيم ايه يعني؟ بيوزعوا بيوزعوا على المعازيم فلوس بدل اللي جاتوه الحاجات دي، صح؟ ايه ده؟ الخيط بيكر. عارفين الخيط اللي بيكر اللي هو بتاع عارفين الخيط اللي بيكر اللي هو لما الخيط بيكر من البتاع ده في التيشيرت ولا حاجه، اهو ده كده الخيط بيكر، بس اخره ايه ده؟ بيكر منين ده بالظبط؟ اخره ايه ده؟ يا نهار! طب انت هتعرفي تروحي بيها؟ ممكن واحد ينتش حته كده، انا انتش حته ممكن يعني، انتش ورقه ممكن، والله ممكن واحد ينتش ورقه كده ومحدش حاسس يعني. وبعدين بقى في الفيديوهات دي يا جماعه، اقطعوا النت يا جماعه عن مصر بقى، اقطعوا النت عن مصر يا جماعه بقى، عشان الواحد بجد زهق بجد. ما هو هي دي، ده اللي بيخلي الطماطم تغلى يا جماعه. ده اللي هيخلي الطماطم تغلى تاني والبنين تاني هيغلى يا جماعه بجد. بس لو كل واحد اخد طرف من الحته دي، كله هيروح مبسوط وزي الفل والله العظيم. ايه ده يا جماعه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ طب انت زعلان ولا انت متحسر على الفلوس اللي بتطلع دي ولا ايه بالظبط؟ انا مش عارفه. وانت طبعا فرحانه طبعا. ايوه راسي يا اختي راسي، راسي يا اختي راسي. ايوه ايوه، قول لي امسك من الناحيه التانية، امسك من الناحيه التانية. ايوه فيديو الصراحه يعني يخليكي تفكري. مش عارفه والله اقول لك. انتوا ايه رايكم يا جماعه في القر ده؟ الناس طبعا انتقدوهم جدا وقالوا ايه ده؟ ازاي؟ ايه الفلوس دي كلها بجد يعني؟ في ناس قالوا ناس محتزين النعمه، وناس قالوا انتوا هم حرين يعملوا بفلوسهم اللي هم عايزين. وبصراحه يعني الواحد بجد مش عارف يقول ايه بصراحه. يعني الواحد يعني حاجه زي كده اساسا ما تتعملش يعني كده يعني، عشان في ناس حرام مش لاقيه تاكل، في ناس مش عارفه ايه. لكن ده فرحهم، والفرح فرحهم، ويعملوا فيه اللي هم عايزينه. بس يعني ايه، والله هيتحاسدوا والله يعني. يعني بعيدا عن البنان اللي هيغلى بعد الفيديو ده، بس بجد يعني هتتحاسدوا والله يا جماعه بجد. العروسه دي نفسها هتتحاسد، انت نفسك هتتحاسد، انت نفسك مش مبسوط وانت بتعمل كده اساسا يعني. فانتوا رايكم ايه يا جماعه بجد يعني في الحوار ده؟